مرحبا بكم الشباب في فيديو جديد. في هذا الفيديو، الا كنتي من مستخدمين نجمة 6 وكتقلب على شي تطبيق باش تحول نجمة 6 لنجمة 3، اليوم جبت لكم واحد التطبيق اللي خدام 100% وخدام دابا شي شهرين، راه خدام direct بدون اي توقف. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا هذا التطبيق، ويلا نبداو. اول حاجة كنمشيو لل Play Store بحال هكا، من بعد كنمشيو للبحث، كنكتبوا السمية ديال التطبيق بحال هكا. موراها كنلقاو التطبيق هو الاول. مورا ما كنانستاليو كنديرو open، كندخلو التطبيق بحال هكا، كنلقاو هنايا الواجهة على هذا الشكل. كنجيو لهذا الخيار الاول، كنختارو النجمة 6 انوي. كاين الخيار الاول وكاين الخيار الثاني، تختاروا اي واحد لانهم مازال خدامين بجوج. مورا كنمشيو لهذا الخيار الثاني، كنديرو auto select، من بعد كنديرو start. فاش كنديرو start بحال هكا، في الاول كيتشيكي على ال IP address ديالك، كتسنى واحد 4 secondes، مورا صافي كيقول لك connected، كتولي بالاخضر بحال هكا، صافي كيبدا. كتشوف هنايا في هاد المبيان، الا كان كيعطيك هادوك الرؤوس حمراء يعني راه خدام نيشان. صافي، موراها كتمشيو لجوجل مثلا باش نتيستيو، غنكتبو اي حاجة مثلا كورة لايف. موراها كنلقاو خدام بحال هكا كيعطينا. ايضا عندنا انستغرام خدام، يعني كلشي خدام، يوتيوب حتى هو خدام. مهم كيخدم كلشي. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، تبعوا القناة باش يوصلكم ديما الجديد، ويلا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.